Des Finances et chef des banques centrales du G20. Elle portera sur la reprise de l'économie mondiale gravement affectée par le coronavirus au milieu d'appels à l'allègement de la dette des pays pauvres. Retour chez nous, confinement oblige, pratiquer une activité sportive s'avère difficile. Les adeptes du sport, loin de se résigner, se rabattent sur le sport à domicile pour se faire du matériel. هذا يقول لك انا handicapé، يروح يطلب عند feu rouge تاع ميلينيوم. ها voilà، هذا هو ال handicapé، نزل يتمشى، ركب في كروسته clandestin ويطلب. سلام. شفتكم كاع كي نزلتو تمشوا. هذا handicapé، handicapé monté chaise roulante. شتاه كي نزل من l'auto يتمشى. على ما تخافوش ربي. لا هاي لا، غادي نبارطاجيها كاع في les groupes، نكشفكم. من l'auto تمشي وتمونطي في الكروسه وتجي في عباد ربي. الناس تخدم من الصباح الليل. راني في كراج خويا. ماكش في كراج خويا، بصح ما تلعبهاش، هذه حرام. ما تكذبش. رانا عندنا صباحية مباركة. ما تكذبش خويا، ما تكذبش. ماكش handicapé انت. نيشان خويا نيشان، ما نكذبش عليك نيشان. راني في كراج. قسما بالله نجيب لك la police نلقاك عند ال feu rouge. هاي الفيديو باللي تمشي. صاي خويا. راني نشوف فيك باللي تمشي. راني نفيلميك ملي حطيتك الجولف هذيك. قسما بالله ونشوفك هنا الا جبت لك la police من بلجيك. صاي خويا. رفدت كروستك وطير. صاي الله يحفظك، الله يستر عليك. صاي راني.